السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا كانون 6T، نكتشفوا كامل ان شاء الله المواصفات ديالها، وراه فيها ثمن مزيان ان شاء الله. بالنسبة لهاد الكاميرا راه كتجينا DSLR body. بالنسبة للكاميرا راه ال boîte ديالها كتعتبر من les caméras les DSLR، كيكونوا plein format، الاطار ديالهم 24 على 36. بالنسبة لل senseur كيكون ديالهم كيدخل الضو مزيان وكيكون plein format، راكم عارفين فاش كينفع. بالنسبة الكاميرا كتسهل عليك ال full frame، كتسهل عليك المسافه، كتعطيك واحد المسافة اللي المساحة اللي كبيرة باش كتكون كتصور des objectifs، عكس des caméras اللي كيكونوا crop. الكاميرا كتجينا DIGIC 5 Plus. بالنسبة لل processeur ديال الكاميرا اللي كيجينا راه هو DIGIC 5 Plus، كتجينا ب 20 ميجا بيكسل. الناس كيديروا la photo، هاد الكاميرا كتجي ب 20 ميجا بيكسل. بالنسبة لل pixel maximum ديالها، image ديالها زوينه، غير الناس اللي غيخدموا بها غيلاحظوا ان l'image ديالها زوينة مقارنة مع ال prix ديالها. كاميرا كتصور لينا ال full HD ب 1920 في 1080 اللي هو ال full HD، كتصور لي ب 30 frame و25 frame و24 frame. الكاميرا راه فيها RAW وفيها JPG. بالنسبة للناس اللي بغاو ال format ديال RAW وال JPG راه كاين فيها، كتسهل عليك باش انك تعالج الصور اللي كتاخذهم من الكاميرا. الكاميرا فيها 4.5 FPS. بالنسبة لل rafale shooting continu ديالها كتعطينا 4.5 FPS. الناس كيصوروا sport تقدر تصور اكثر 4.5 تصاور في الثانيه. الكاميرا الايزو فيها من 100 حتى ل 25600 ال maximum، وتقدر تطلعو من 50 حتى ل 102004. بالنسبة للكاميرا فيها مواصفات اللي هما زوينين. ال coverage ديال الكاميرا 97%، coverage اللي هو مزيان. بغيتي تصور حتى تكون الظروف الجوية قاصحة شوية كتجاوب معاك، عكس الكاميرات اللي كيكونوا début de gamme. كاع les caméras كيكونوا فيهم écran فوق كيكونوا professionnels. وكاع الكاميرات اللي كيكونوا full frame راك عارفين كيكونوا كيصنعوا من الناس اللي كيكونوا professionnels. بالنسبة l'écran ديالها LCD اللي هي l'écran fixe، l'écran ديالها ما كتحركش. الناس اللي بغاو يصوروا يشوفوا راسهم ما خدامش بهاد الكاميرا اللي كتجينا ب 3 pouces l'écran ديالها. بالنسبة للعبار ديالها كتجينا ب 3 pouces l'écran ديال هاد الكاميرا، وخدمه ديالها زوينة وحتى ال qualité ديالها. بالنسبة les deux objectifs كتلقى ان فيها ال EF mount، اللي mount موجودة بزاف des objectifs ديال الكانون. فيما مشيتي غتلقى l'objectif، اي بلاصة les objectifs ديالها موجودين في السوق وباثمنه اللي هي مزيانه. الكاميرا مكتوفرش على واي فاي و NFC. كاميرا بالنسبة لل qualité ديال الناس اللي جربوها كتلاحظ ان ال qualité الكاميرا sharp sharp مزيانه، خصوصا مع ال full frame كتعطيك واحد الاضاءة اللي هي مزيانه وكتعطيك واحد الكادر اللي بغيتي نتا على حسب les objectifs اللي بغيتي، ما كيكونش عندك crop. بالنسبة للكاميرا qualité ديالها واعرة وكتدعم لينا ال RAW JPG. بالنسبة للناس كيديروا la photo ولا فيديو راك تصور vidéo full HD ب 30 frame maximum. كاميرا الثمن ديالها 3800 ال boîte. الناس اللي بغاو objectif مزيان يخرج لكم qualité مزيانه، كاين 50 ب 1200 S version STM، كيعطي qualité مزيانه في la photo ولا vidéo، qualité ديالو زوينه. كاميرا مع l'objectif تقام لك ال pack تقريبا بشي 4500، بغيتي ال boîte راه 3800. وبين الكاميرات اللي كيكونوا بثمن ناقص وكيعطوك واحد ال qualité اللي هي كبيرة على الثمن ديالهم. اللي بغى يتواصل معنا ان شاء الله ما يكون الخير، مرحبا بكم. la livraison في المغرب كامل، التوصيل وال garantie ديال 90 يوم. السلام عليكم.